السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مهندس أحمد عبد الباقي من قناة All About Renewables. فيديو اليوم هنتكلم فيه عن Detailed Losses أو المفاقيد اللي بتحصل معانا في السولار سيستم. طيب احنا في الفيديو السابق اتكلمنا عن كيفية عمل مشروع على برنامج BVSYST واستخدمنا القيم الافتراضية للبرنامج، ما دخلناش في التفاصيل بتاعة اللوسز اللي موجودة للسيستم. تمام؟ لكن القيم دي طبعا في جزء كبير منها بيتغير من مشروع للتاني باختلافات كتير. النهارده هنتكلم باذن الله عن القيم ديت، ايه اللي بنغيره منها وايه اللي بنسيبه، ونعرف ايه الاسباب اللي ممكن تخلينا ان احنا نعدل فيها. طيب احنا نشتغل مبدئيا على المشروع اللي اشتغلنا عليه المره اللي فاتت، وهو كان بكل اختصار كان مشروع بسيط جدا كنا دخلنا فيه. كان بيتكون من الواح لونج سولار 500 واط ومن انفرتر 60 كيلو من هواوي. اوكي، مش هنعدل على الجزء دوت خالص. تمام، هندخل في التاب ديت الديتيلد لوسز. اوكي، اول بند هيقابلنا الثيرمال بارامتر، وده بكل اختصار بيفرق معايا في التاثير الحراري على الموديول. طيب في عندي ثلاثة اوبشن. اول حاجه الفري او الماونتد موديولز ويز اير سيركيليشن، ده بكل اختصار اللي بتتكلم فيه عن الالواح اللي شغاله جراوند ماونتد، او الواح في ظهر اللوح مسار للهواء، من التعريف بتاعها ان هو حر ان يحصل له عمليه تبريد طبيعيه عن طريق الويند. تاني حاجة semi integrated with air duct behind، ده بكل اختصار بيحصل معاك في بعض الألواح اللي هي مش هنقدر نقول إن هي مكتومة تماما أو مفيش مسار للهواء وراها، ولكن دي ممكن تقول عليها في البالستد سيستم اللي هي بتكون موديولز مقفولة وفي ما بينها مسار بس بسيط لمرور الرياح، فالرياح بتقوم بتبريدها طبيعيا ولكن ما بتكونش بنفس القوة بتاعة الفري ماونتد. تالت حاجة اللي هي integration with fully insulated back، دي زي اللي بتركب على التايلز أو اللي هي الكورنيد أو الكوريجيتد شيتس وهكذا، دي بيكون فيها تأثير الحراري أعلى بكتير. تمام، لأن نسبة الرياح اللي بتدخل ورا الموديولز أو بتعدي من وراها وبتقلل درجة حرارتها أو تملاها تبريد طبيعي بتكون أقل طبعا بكتير. هنا احنا كنا مختارينه طبعا جراوند ماونتد، فدي ابسط حاجه هنعمل هنا فري. تمام، طبعا الرقم ده اتغير، هو باي ديفولت كان واخده القيمه اللي في النص، فاحنا هنا هنغيرها لفوق لو هو فري. طب لو سيمي انتجريتد هنختار ده، طب لو هو فولي انتجريتد هنختار ده. طبعا الرقم ده بيقل وده بيبقى معامل حراري. تاني حاجه الاوميك لوسز. الاوميك لوسز ده بيتكون من جزئين بكل اختصار، جزء الدي سي وجزء الاي سي. لو لاحظ ان هو باي ديفولت ده ما كانش اصلا متفعل، يعني احنا لما عملنا سيميوليشن المره اللي فاتت ده ما كانش متفعل. طيب في جزئين عندي، هو اما ان انا وانا بختار في الجزء الدي سي ادوس الجلوبال وايرنج ريزيستنس، يعني اقول له بكل اختصار قيمه المقاومه الكليه عند الدي سي وايرز كلها، او اقول له خد نسبه فقد معينه افترضها عندك. تمام، طيب نسبة الفقد ديت هو باي ديفولت بيختارها 1.5%، يعني ده القيمة الافتراضية بتاعته. طب ما هو أنا عندي مشكلة، أنا النهاردة ممكن تكون في سيستم فيه 0.5%، في 1%، في 2%، في 3%، فدي مشكلة طبعا عندي. طيب في الحالة ديت هو بيتيح ليك الأوبشن الأولاني. طيب انا هنا برضو اقدر ان انا استخدمه لو انا النهارده بعمل بريليمينري بروجكت، يعني انا النهارده بشتغل بعمل سيميوليشن لمشروع عندي في بدايته لسه ما اتمضاش. اعمل ايه؟ بنعمل حاجه اللي هي كانه ده تارجتد لوسز، يعني انا النهارده لو هشتغل هامن نفسي وفي نفس الوقت ما ازودش اللوسز قوي، ممكن اقول ان انا هخليه واحد او اسيبه زي ما هو 1.5، اتس اوكي مفيش مشكله. بس في النهايه ده تارجتد لوسز، يعني وانا بعمل السترينج ديزاين فيما بعد لما المشروع يتمضي بعمل حسابي ان انا ما ازيدش عن النسبه دي وانا بحسب اللوسز بتاعتي في الدي سي، في الجزء الدي سي بس. تمام، طيب يعني انا لو انا شغال مثلا بعمل بقى في الديتيل ديزاين بعد كده واشتغلت ب 4 مللي ولقيت ان والله اللوسز اللي عندي هتطلع لاكتر من الواحد في المية، لا يبقى انا هقلب 6 مللي بسبب ان انا ما تخطاش القيمه دي لان دي كانت التارجت بتاعي. تمام، طيب فانا ممكن احطها واحد او واحد ونص، اتس اوكي بالنسبه لي مفيش مشكله، يعني هو within range معايا. الجلوبال وايرنج ريزيستنس دي اما تتحط بقيمه لو انت عارف القيمه الفعليه، او تقدر تعمل ديتيلد كومبيوتيشن. ديتيلد كومبيوتيشن هنا بيكون بتدخل بكل اختصار بتختار له الكروس سكشن اريا، مساحه مقطع الكابلات الدي سي اللي انت هتشتغل بيها والاطوال بتاعتها. تمام، وهو وفقا ليها بيبدا يحسب
الريزيستنس بتاعتك وفقا للمسار ووفقا للقيم بتاعت الكيبلز اللي انت شغال بيها، ومنها بيطلع لك الاوميك ريزيستنس. تمام. طيب انا هنا النهارده لما باجي بقول عندي مثلا في كذا سكيما، السكيما دي بتوضح لي شكل التوصيل. طيب هنا لو انا عندي مثلا في زي كومباينر بوكس مثلا بعيد شويه عن الانفرتر، طبعا اغلب السترينج انفرترز دلوقتي بيكون الكومباينر بوكس هو بيلت ان فيه، يعني انت بتلاقي كويك فيت كونكتورز اللي هي الام سي 4 بمعنى اصح، فهو اصلا انت مش هتربط في الاول وبعد كده تدخل على الانفرتر، لا انت اوريدي داخل على الانفرتر دايركت. طب في حاله ان مثلا ما عنديش كويك فيت كونكتور او محتاج اعمل كومباينر بوكس في البدايه، فبيكون عندي نوعين من الاسلاك، عندي السلك ده ليه مساحه مقطع، ده اللي جاي من الموديول ذات نفسه، والسلك اللي هو بعده ده ممكن يكون مساحه مقطعه اكبر شويه. تمام كده. طيب في سكيما تانية في جروبس اوف بارل سترينجز، ده ممكن اعمل انا اجمع كل مجموعه سترينجات على جزء وكل مجموعه تانية على جزء، ده في حاله ان انا مثلا هستخدم عليها دايودز للبروتكشن، وبعد كده هيتجمعوا على كومباينر وبعد كده يروحوا للانفرتر، فاذا انا هنا عندي 3 مقاطع للسلك. تمام. يعني الاغلب بنشتغل على ده وبنحط ده طوله بصفر، لان في النهايه بيكون هو دوت اللي واصل دايركت للانفرتر، وهدوس اوكي. تمام. حتى لو ملاحظ مكتوب تارجت لوسز فراكشن، عشان لو انا اخترت اطوال ابعد هو اوتوماتيكلي يقول لي لا حاول ان انت تطور عن كده. ده كان الوايرز لو انت شغال كبر او الومنيوم، وممكن تحط لها على فكره سعر، ودي بتساعدك في الجزء الايكونوميك لما نتكلم عليه فيما بعد باذن الله. طيب انا اخترت السكيما دي، هدخل هنا هقول له والله انا عندي هنا ده صفر لان انا دايركت داخل الانفرتر. هنا مثلا هقول له انا شغال ب 4 مللي وتقريبا الطول عندي 15 متر. تمام. طيب 15 متر في 4 مللي، هنا بكل اختصار هيقول لي ان انت عندك الفراكشن قد ايه وطولهم قد ايه وسعرهم، ده لما انا بضيف بعض الاحتمالات ديت. هنا الكارنت بالامبير بيوضح لي قيمه التيار كلها، وده المفروض القيمه الكليه للتيار. انا ممكن احط ده 1 وكأن ده الطول الداخلي لجوه، لانه هيدخل معايا في الريزستنس بكل اختصار. هنا ده عدد السترنجات، يعني ده الكرنت مثلا في السترنج الواحد، ده بالمناسبه ممكن هتلاقيه حاسب على الشورت سيركت لان ده اقصى قيمه ممكن ان هي تعدي تمام في الكيبل، لان 13 و2. عندي هنا لما يوصل هيقول لي الريزيستنس بتاعتك كده. طب هنا ليه قلت؟ لان بكل اختصار لما بكون موصل ال5 سترينج ان بارلل الطبيعي ان المقاومه بتقل. طيب هنخلي بالنا من نقطه معينه، ان انا عندي هنا الافريج لينث بير متر. طب انا عندي هتقول ان انا في النهارده سترنجات 5 متر وفي سترنج 10 متر وفي سترنج 15 وفي سترنج 20. طيب في فروق، فانا باخد الافريج لينث يعني الابعد والاقرب واشوف الوسط ما بينهم كام. يعني لو عندي 10 و20 والاثنين دول متواجدين عندي باخد 15. طيب لو كلهم باخد الافريج بتاعهم. تمام كده. هنخلي بالنا من نقطة، ان انا لما باجي بحسب في النقط ديت بحسب اللينس كله، يعني بحسب انا النهارده الجزء البوزيتيف كام والجزء النيجاتيف كام. بكل اختصار ما بحسبش طول المسار اللي هو 100 متر، طب انا 100 متر دول ماشيين سلكين مش سلك واحد. تمام. يعني انا النهارده بيكون لو انا المسار بتاعي 10 متر فعليا، الكيبل تري اللي ماشي فيه الكيبل يعني وقتها بيبقى 10 متر بوزيتيف زائد 10 متر نيجاتيف. في بعض الاحيان طبعا الطولين بيختلفوا عن بعض، ودي هنتطرق ليها بامر الله في كورس الطاقه الشمسيه اللي هنعمله، هنتطرق طريقه الوايرنج يعني والسترينج ديزاين عشان نعمل اوبتمايزيشن. ولكن النقطه دي بنخلي بالنا منها، يعني النهارده انا 15 ده معناه ان الطول الفعلي ممكن يكون 7.5. بنضيف لكده حاجه ثانيه عاوز تكون يعني مور سيف اكوردنج للان اي سي، انت بتضيف كمان الاطوال البينيه ما بين الموديولز. يعني انا النهارده ما بين الموديول والتاني بيبقى فيه في الموديول كان ستاندرد الاول انه بيكون 110 سم بوزيتيف و110 سم نيجاتيف. حاليا بسبب ان في لارج سكيل الموديولز الكبيره الهاي باور موديول بتكون 35 40 45. هتشوف الداتا شيت بتاعتك وتشوف عدد الموديولز المتوصلين ان سيريز سي مثلا 25 30 موديول، ونبدا ان احنا نحسب الاطوال بتاعتهم ونضيفها للطول بتاع السترنج بالكامل ونحطها كلها عندنا في المسار. تمام كده. فممكن دي في الاخر نلاقيها افتراضيا هنا 40. طبعا في كل موضوع هتبدا ان انت تحسبها بكل دقه. تمام.
وندوس اوكي. هنا هو كانسل الجزء اللي تحت وحسبها. طب ما هي فعلا اقل من الواحد بكتير، ولكن هنا انا خلاص انا بعملها اكيوريت وعندي الاطوال. ده في حاله انت بتعمل ديتيل ديزاين، لكن لو ما عندكش ديتيل ديزاين هتعمل تارجت لوسز وتشتغل بواحد او 8 من 10 او 7 من 10 او 1.5 ماكسيموم. ما تزيدش عن 1.5، لازم تكون اقل منه. تمام كده؟ طيب هنا فولتج دروب اكروس سيريز دايود. لو انت عامل دايود ان سيريز بتعمل بيه بروتكشن، فالفولتج دروب بيحصل عليه على الاقل 0.7، فلازم تحطه معاك في الحسبان. تمام كده؟ فطبعا احنا مش بنشتغل بيها فمش هتحطها. ندخل بقى على الاي سي سيركت، وده كنا قلنا من ضمن الابديتس اللي حصلت ان انا عندي في جزء جديد اتعدل. هنا مكتوب بير انفرتر. الاول كان بيعمل لك كل الاجمالي للمحطه، يعني لو انا عندي 5 انفرترات مثلا 50 كيلو، واحد 60 وواحد 100، كان بيديك الاجمالي. فممكن تلاقي في الاخر هنا كروس سكشن اريا 15000 مللي. طبعا ده كلام مش منطقي تماما يعني، لكن دلوقتي بقى مكتوبه بير انفرتر، ودي بقت افضل بكتير قوي عندنا. النهارده برضه نفس الموضوع. لو انا شغال قدامي اتنين اوبشن، يا اما احط الطول يا اما احط النسبه. فهنا برضه هحط التارجت لوس، احطه 1 ل 1.5. انا عاوز ان انا توتالي ما ازيدش عن 3%. ممكن احط دوت 1.5 و1.5، يبقى انا رايح ديناميك. طيب هنا المفروض الطبيعي ان هو بيحسبها اكوردنج لكل الكالكوليشنز ديت، وبيقول لي انت الواحد ونص اللي انت بتقولها ديت هتديك 12 فولت فولتج دروب. طيب انا النهارده واحد ونص فولتج، واحد ونص ديت انا ممكن قال لي دي تقارب لل 74 متر لو انت شغال بكروس سكشن اريا كابل 10 متر 10 مللي. طب انا لما جيت اشتغل لقيت ان الطول عندي تخطى ال 100 متر. اولا انت لازم تشوف المانوال بتاع الانفرتر، بيديك ريكومنديشن للكيبلز وكل طول تشتغل بيه بمساحه مقطع قد ايه. يعني في بعض المانوالز لبعض الانفرتر بيقول لك انت النهارده لو اشتغلت على مدار 30 متر ل 35 متر مثلا، يعني اقل من 30 لحد ال 30 هتشتغل بكروس سكشن اريا كذا. من 30 ل 50 اعلى بمساحه المقطع اللي بعدها، من 50 ل 70 اعلى. طب انا زدت عن كده غصب عني بعيد عن الجريد كونكشن بوينت، هتضطر تعمل ايه؟ هتشوف حاجه من اتنين، هتوصل لاقصى قيمه. طب في النهايه هو بيبقى مديك نقطه الربط جوه التيرمينال بتاعت الكونكشن جوه الانفرتر، نقطه ربط جوه الانفرتر نفسه اللي هتربط عليها الكابل، بيبقى ليها يعني ماكسيمم دايمتر انت محتاج تحط فيها تيرمينيشن قد ايه. ممكن تكون اخرها 95. طب انت اضطريت تزود عن كده، هتضطر انك انت تعمل انك تجيب كابل اكبر عشان تقلل الفولتج دروب. تمام، وتستخدم يعني ريديوسر قبل الانفرتر وتوصل لمساحه المقطع اللي انت محتاجها. دي نتكلم فيها ان ديتيل في الديزاين بتاع مشروعات الطاقه الشمسيه. ولكن هنا انا ممكن اشتغل لو انا لقيت نفسي انا محتاج طول اكتر من كده. طيب هعمل ايه مبدئيا في السيميوليشن هنا؟ لو انا مثلا وصلت ل 100 متر هلاقي ان دي 2%، وانا كنت كتارجت لوسز عامل ان انا ما زدتش عن الواحد ونص، ما زدتش يعني اقدر ان انا اقل. اشوف ال 16 يحقق لي، يحقق لي. طب لقيته ما يحققش، اشوف اللي اكبر منه، وهكذا. ممكن اشوف الالومنيوم. تمام كده؟ طيب ده بالنسبه للجزء دوت. طيب هنا في ان انا اقدر استخدم ميديوم فولتج ترانسفورمر وهاي فولتج ترانسفورمر، ده بيفتح لي الداتا بتاعته في الهاي فولتج. طيب انا مش هشتغل عليهم دلوقتي، دول خليهم لكيس ستادي نشتغل عليهم على مشاريع كبيره، لان هيكون فيهم تفاصيل كتير ونبدا ان احنا نكتبهم ان ديتيل وندخل جواها. تمام، لان لازم يكون معاك داتا شيتس الترانسفورمر والامور ديت كلها. طيب تخطينا الجزء دوت للاوميك لوسز. ندخل على الموديول كواليتي والال اي دي والميس ماتش. هم 3 اجزاء. الموديول كواليتي ده في الموديولز القديمه كان بيبقى بالنيجاتيف، يعني اما باجي اقول الموديول دوت ممكن يكون بوزيتيف او نيجاتيف 5 ل 10 واط مثلا، او 1% او 2%. خلينا متفقين ان دي كلها ديتيلد لوسز، يعني هي لوسز في النهايه، يعني الرقم اللي هيتحط هنا بالموجب هيتحسب في النهايه بالنيجاتيف ويتخصم من الانتاجيه بتاعت المحطه. طيب لو انا في حاجه جايه لي اضافيه يبقى تتحط هنا بالنيجاتيف، لان هتطلع في النهايه اضافه للانتاجيه بتاعت المحطه. الموديلز الجديده كلها بتبقى بوزيتيف توليرانس. يعني ايه بوزيتيف توليرانس؟ يعني احتماليه ان هي تقل عن الباور او النومينال باور بتاعتها تقريبا مش موجوده، انت دايما بتكون ازيد.
يعني ايه؟ يعني هو بيقول لك انت النهارده من 0 ل 5 واط، اغلب الموديولز بتكون كده. اوكي؟ فمن 0 ل 5 واط، من 0 ل 10 واط وهكذا. بتشوف النسبه دي بتكون قد ايه وبتبدا انك انت تختار. هنا طبعا بتكون من جوه الموديول بتبقى مكتوبه احيانا، فبتلاقيها ظهرت لك هنا سالب 4/10%. يعني انت عندك نسبه معينه من الباور هتكون ازيد من انتاجيه الموديول ذات نفسه. تتاكد من دوت ازاي؟ وانت بتجيب ده طبعا لما المشروع يتمضي وتجيب الموديولز، بتشوف الفلاش تيست ريبورت بتاع الموديولز ديت كلها وتتاكد ان كلهم اعلى من النومينال باور. تمام؟ ايا كان اعلى بنص واط، بواحد واط، ب2 واط، مفيش حاجه زي الثانيه، لكن المهم انهم يكونوا اعلى من النومينال باور. طيب ال LID او اللايت انديوس ديجريديشن ده بكل اختصار ظاهره طبيعيه بتحصل لاي حاجه مصنوعه من السيليكون. يعني لو انا شغال مونو او بولي بتحصل في الاثنين. طيب دي بتحصل في الفيرست اوبريتنج اورز، يعني مجرد ما بتعرض الموديول للشمس ويبدا ان هو يتركب خلاص، شاف الشمس بيبدا يحصل له ديجريديشن. تحصل امتى؟ اول يوم ولا اول اسبوع ولا اول شهر؟ ما حدش يقدر يجاوبك على ده، لان هي في النهايه هي بتحصل في البدايات. لذلك دايما بنلاقي ان السولار سيستم بيكون اعلى فقد فيه بالنسبه لل LID او اعلى ديجريديشن بيحصل فيه، يعني بيكون في اول سنه. وحتى القيمه بتاعت الديجريديشن ديت يعني ما تقدرش انك انت تخمنها قوي، لان المصنعين بيتفاوتوا فيها، بتكون تقريبيه. فاحيانا بتوصل من 1.5 ل 2.5. لو انت دوست هنا باي ديفولت هتلاقيه هنا 2%. طيب لا، في بعض الموديولز بيكون حاطط في البان فايل بتاعها القيمه بتاعت ال LID، هو برضه مديها لك كافريج، لان هو بيكون عامل اختبارات كتير وريسيرش كتير وبيكون شايف الموديولز بتاعته اللي عمل عليها تيست. فبتلاقيه لا، بتلاقي مربع هنا ظهر بوكس تعمل عليه تشيك يظهر لك القيمه، ما بتدوسش على ديفولت بيظهر لك. في الموديول اللي هنا ما كانتش موجوده في البان فايل، لكن في موديولز ثانيه بتلاقي بوكس ظاهر لك هنا، بتدوس عليه صح بيطلع لك القيمه الفعليه اللي مكتوبه في البان فايل جوه. تمام؟ ده بالنسبه للجزء بتاع اللوسز ده. طيب لو انا عارف القيمه ومتاكد منها وسائل المصنع وسائل المورد وعارف انها مثلا 1.5%، هقوم انا اللي كاتبها بايدي. تمام كده؟ طيب تالت جزء الموديول ميس ماتش لوسز والسترينج فولتج ميس ماتش لوسز وهكذا. الميس ماتش لوسز بكل اختصار يعني حرفيا انا ما يفضل ما ندخلش ونعدل فيهم بايدينا، لان فيهم كميه ديتيلز كتيره قوي. تمام؟ طيب ايه دول بكل اختصار؟ انا النهارده عندي في الميس ماتش لوسز ديت بيبقى فيه كميه حاجات كتيره قوي. اول حاجه فيهم بتتوقف على البارامترز بتاعت الموديول ذات نفسه، ودي بتختلف باختلاف الموديول للتاني. يعني بكل اختصار لو هنتكلم بقى عن الموديول على حده، لا انا اصلا عندي الموديول ذات نفسه بيتقسم لسب موديولز. ايه السب موديول ده؟ مش انت عندك الموديول سواء 60 سيل او 72 سيل بيكون جواه 3 باي باس دايود في الجاكشن بوكس اللي وراه متوصل فيه 3 باي باس دايود. هم 60 سيل مثلا اللي متوصلين 60 سيل على التوالي ان سيريز. ال 60 سيل كونكتد ان سيريز دول كل 20 متوصلين على باي باس دايود. ال 20 دول يعتبروا اسمهم سب موديول، فبتلاقيهم كده. يعني مثلا لو جينا نبص على الداتا شيت، شايفين هنا مثلا ده 72 هاف كات سيل، فطبعا هنا هم 144، بس خلينا هم نتكلم على سيل مش الهاف سيل. اوكي، دول كده مع بعض عليهم باي باس دايود، ودول كده مع بعض عليهم باي باس دايود، ودول كده مع بعض عليهم باي باس دايود. حرفيا كل دول متصلين ان سيريز وكل دول متصلين ان سيريز، وفي الاخر الاثنين كونكتد ان بارلل هنا. تمام؟ ف دي عشان فكره الهاف كات سيل يعني، لكن هي في الموديولز العاديه اللي ما كانتش هاف كات كانت بيبقى كل ده كله متصل مع بعضه في باي باس دايود هنا، وكله هنا باي باس دايود، وكله هنا في باي باس دايود، كلهم متصلين ان سيريز، ولكن الباي باس دايودز ديت مقسميهم لاجزاء. طب برضه ايه اللي استفدناه من الجزء دوت؟ يعني ايه القصه اللي عندي؟ والله انا لما بيحصل عندي النقطه ديت، انا بيحصل ميس ماتش ما بين السب موديولز نفسهم اللي جوه الموديول الواحد. يعني لك ان تتخيل ان كل سب موديول بيحصل فيه تفاوت. ايه التفاوت ده؟ ممكن يحصل بسبب ايه؟ ممكن يحصل بسبب ان يحصل بارشل شيدنج على جزء بسيط من الاجزاء اللي فيه، فيبقى كل جزء فيهم مختلف عن التاني، وده بيأثر على
الكرنت اللي بيعدي فيه. انا ما بقولكش شيدنج كامل، انا بقول لك بارشل شيدنج، يعني ظل خفيف جدا. ستيل الموديول بينتج كهرباء ولكن الكرنت قل، وبما انهم متصلين على التوالي فبيلتزموا باقل قيمه. طيب في نقطه تانية، السيل نفسها مفيش حد يقدر يعني يثبت لك 100% ان السيل دي بتنتج باور قد السيل اللي جنبها في نفس الموديول. دايما لازم في تفاوت. فالتفاوت دوت في القيم والانتاجيه بتاعت سيل للتانيه للتالته للرابعه، ده في نفس الموديول ذات نفسه، ما بالك ما بين الموديول والتاني اصلا. دي بتسبب ميس ماتش لان في اختلافات ما بينهم. طيب ده بنشوفه ازاي؟ لما بنجيب الكونتينرز او بنيجي ننفذ المشروعات، بيجي عندها فلاش تيست ريبورت، بتلاقي الموديولز مع بعضها بيبقى فيه احيانا كده يكون فيه سورتنج. بعض المانيفاكتشرز المصنعين يروح مقسم لك الباليتس، الباليتات اللي جايه لك متقسمه مكتوب عليها اي 1 اي 2 اي 3 اي 4 وهكذا. ليه؟ عشان لما تيجي توصلهم توصل دول مع بعض في نفس السترينج ان سيريز، لان دول اقرب لبعض في المواصفات. والا لو جبت من اي 1 على اي 2 مش غلط، بس بتزود الميس ماتش لوسز او وفر عليك شويه. لان حرفيا انت النهارده ديت 500 واط ودي 500 واط، الاثنين موديول زي بعض، بس 500 واط ديت مثلا ممكن تلاقيها 49.7 الفولتج بتاعها والكرنت بتاعها 9.9. التانية هتلاقيها 50 فولت بس 9.83. في اختلاف، في اختلاف، فرق بسيط جدا ولكن لا زال في فرق، ده بيسبب لوسز. طيب ايه تاني التأثيرات؟ ال اي دي نفسه، الموديول والموديول اللي جنبه مش شرط يحصل لهم نفس ال اي دي افكت بنفس القيمة في نفس الوقت، يعني دي مشكلة تانية. الايدجنج، كل الموديولز مع بعضها، وده هنتكلم عليه في الايدجنج ذات نفسه، ما بيحصل لهمش ايدجنج بنفس القيم الفعلية. احنا مش بنتكلم حاجات بتتغير كلها لينير، احنا دي كلها بنحاول نحطها statistically، يعني احصائيا، بتبقى تقديريه بنحاول نحسبها بس فيها uncertainty، فنسب ان احتماليه ان ما يطلعش دوت قد دوت بالظبط، فعشان كده بيكون في نسب للميس ماتش. طيب بالنسبه كمان للباي فيشال موديل، لو انت شغال فيها انت ممكن اصلا يكون الارض اللي تحت الموديول ما تكونش هوموجينيوس، يعني مش كلها نفس اللون، مش كلها نفس الشكل، فانعكاس الضوء عليها مش هيتسبب لك بنفس الانتاجيه، فاصبح الموديول كلهم مش زي بعض. السويلنج لوسز، انت الموديولز ذات نفسها ممكن ما يجيش عليها نفس الداست او ما بتتنضفش بنفس المعدل او بنفس السرعه، فده بيأثر فيها برضه، بيعمل لك ميس ماتش لوسز. كل دي كلها بتكون سبب في ان هي تسبب لك ميس ماتش. طب ايه الحاجات التانية اللي ممكن تعمل لك ميس ماتش وبتبقى متشافه اكتر؟ يعني الحاجات اللي فوق دي انا ماليش كنترول عليها قوي، يمكن السويلنج شويه اعمل كنترول عليها، لكن يعني بقيه الحاجات دي انا ماليش كنترول عليها. الحاجات اللي ممكن اعمل كنترول عليها واحاول اقللها بنفسي، السترينج فولتج لينس. يعني انت النهارده لما بتيجي تقسم السترنجات، مش كل السترنجات عند نفس الطول، يعني بتلاقي الموديولز متقسمين مثلا على 2 او 3 او 4 تيبلز كلهم متوصلين على نفس الانفرتر، بس في النهايه في سترينج طول السلك بتاعه 20 متر، في واحد 22 متر، وفي واحد 25 متر، ده في افضل الاحوال. يعني حرفيا انت ممكن يكون اطول من كده بكتير، وبالذات في المحطات الكبيره، وفي السنترال انفرتر بيكون الاطوال اكبر من كده بكتير جدا. حتى لو استخدمت كومباينر بوكس في فرق في الاطوال، تمام؟ فده بيفرق معاك في النسبه. التمبريتشر ذات نفسها، انت ممكن تكون مركب على اسطح والسطح دوت تحتيه اصلا اي حاجه بتشع حراره، فهنا فرق درجه حراره عن هنا عن هنا عن هنا، حتى لو فرق درجه واحده او درجتين او ثلاثه او اربعه، ستيل في ميس ماتش ما بين السترنجات وبعضها. في بعض المحطات الضخمه جدا اللي هي اليوتيليتي سكيل بقى، انت بتتكلم 50 ميجا و100 ميجا و200 ميجا، دي بتكون على مساحات كبيره قوي، بيحصل ميس ماتش. ممكن تكون بعض السحب بتاثر على البارشل شيدنج، طبعا بقول لك سحب بنتكلم هي بعيده جدا عن الارض وبتاثر شويه في الايريدنس، بتكون نسبتها ضئيله جدا ولكن ستيل ممكن بتاثر معاك في الميس ماتش. فلو انت معاك قيم دقيقه جدا وتقدر ان انت تعدل في بعض الحاجات ديت وتعملها ديتيلد، اتس اوكي. لو مش معاك تسيبها باي ديفولت. اوكي، الحاجات اللي هنقدر نعدل فيها هقول عليها، الحاجات اللي يفضل انك تسيبها زي ما هي سيبها زي ما هي. السويلنج لوس، ودي موضوع في غايه الاهميه، دي بتختلف بير لوكيشن، وبتختلف بالنيبرز بتوعك، الاماكن اللي حواليك، وبتختلف حتى باختلاف السايكل بتاعت الكليننج بتاعتك.
يعني باي ديفولت بتتحط ب 3%، يعني لو انت دوست ديفولت هتتحط 3%. طيب انا النهارده لما اجي اشتغل، لو انا شغال بانجلز كبيره يعني 20 25 اكتر من كده، اقل من كده بسيط بنسبه بسيطه، اوكي 3% ممكن تكون مرضيه في الحاله العاديه. ولكن لو انا شغال فلات مثلا على كوريجيتد شيت، شغال على تايلز مثلا، ففي الحاله ديت انت ممكن تكون زاويه ميلك 3 4 درجات او 6 درجات، فالداست نفسه بينزل، بيبقى ثابت مش بيقع في الزوايا الاعلى شويه، مش هيبقى نسبه التصاقه بيك عاليه قوي. طيب في الحاله دي لا، يفضل ان انت تقلبها الاربعه والخمسه. تمام. طيب لو انا شغال في منطقه صناعيه وفي بالقرب مني مصنع سيراميك مثلا، او مصنع اسمنت، او مصنع الصناعه بتاعته كيميائيه وبيطلع ابخره معينه، مش هقول لك انك انت تروح تدرس طبيعه الدست ده تعمل اناليسز عليه، يعني هو ده طبعا الافضل والاصح لو انت شغال في لارج سكيل، ولكن في الحاله ديت يفضل انك انت تامن نفسك بانك انت تزود اللوسز دي، لانك حتى وانت بتنظف بالسايكل الطبيعيه بتاعتك، وقتها هتلاقي ان برضو الدست بيتراكم بمعدل اسرع من الطبيعي في المحطات الباقيه. تمام. بالمناسبه ممكن ما يكونش المصنع ده جنبك بالظبط، ممكن يكون بعيد عنك نص كيلو او كيلو، والرياح بتجيب الدست منه بترميه عليك، فده كله بيدخل معاك في التأثير. طب في نقطة إضافية، ممكن تعمل define monthly values. ممكن يكون في بعض الأوقات بيكون فيها أتربة معينة، يعني في مناطق معينة locations بتلاقي إن الدست فيها بتبقى يعني ساند ستورم مثلا، عواصف رملية، بتسبب إن أنت لسه منظف الألواح النهاردة تراكم عليها النهاردة، فبتزود فيها اللوسز. وأوقات معينة تلاقي إن مفيش الدست دوت أو مفيش الساند دوت مش بيتراكم معاك، ففيها امطار مثلا، فبتبدا انك انت تغير، فممكن ما تحطهاش 3 وممكن تخليها بالشهر. تمام كده. وممكن تقول له set all as year، يعني تخليها كلها زي بعضها، طبعا لك القدره انك انت تعدل. زي ما اتفقنا ان دي برضو targeted losses. يعني ازاي؟ وانا بعمل اوبريشن للمحطه بشوف انا النهارده وانا هنا حاططها 3 او 4 او 5، وسي ان انا بعمل الكليننج سايكل للمحطه كل اسبوعين. طيب لقيت ان في النهايه في فرق في اللوسز، وانا محافظ على باقي اللوسز زي ما هي، ظابطها تماما، فاثناء الاوبريشن لقيت ان نسبه الفقد بتاعتي في الانتاجيه مش طالعه بالظبط زي ما انا متفق، او بكل اختصار الانتاج لازال اقل وانا بعمل كل اللي عليا. وقتها هضطر ان انا اقلل الفتره اللي انا بشتغل بيها، يعني بدل ما اخليها كل 14 يوم ممكن اخليها كل 10 ايام علشان احقق النسبه دي. ومع الوقت بتبدا انك انت بتعمل دراسه، عندك اكسبيرينس، بتبدا انك انت تكون قادر تحدد كل لوكيشن تقدر تعمل فيه. الموضوع ده فعلا كبير جدا، معمول فيه بيبرز كتير وابحاث، لان بيختلف باختلاف اللوكيشن، ملوش قيمه موحده، يعني مش رقم كده بنحطه كده. بس باي ديفولت 3% بيبقى فعلا رقم منطقي للمناطق العاديه. المناطق الملوثه جدا لازم تزود عن كده. تمام. الاي اي ام لوسز او الاير ماس لوسز ده بيكون ريليتد اكتر طول المسافه ما بين الشمس والغلاف الجوي اثناء مرور الاشعاع بتاع الشمس ونازل للالواح، فطبعا ده بيختلف باختلاف اللوكيشن وباختلاف الالتيتيود بتاعك، باختلاف امور كتير. طيب اغلبنا بنسيب use definition of the PV module. طب هو انا ممكن ادخل جواها؟ لا، يعني هو هنا انا سبت الديفينيشن بتاعت البي في موديول، اتس اوكي. طيب احيانا انا ممكن اعدل عليها امتى؟ يعني ما يفضلش انك طبعا تنكش في ديت او تغير فيها يعني، ولكن اغير فيها امتى؟ لو انا عملت كده ودخلت جواها وانا جايب حاجه سبيشال، يعني انا واخد بان فايل لموديول، بس وانا بطلب الموديول دوت طلبت من الشركه المصنعه حاجه سبيشال، يعني قلت لهم حطوا لي مثلا اي ارت كوتنج انتي ريفلكتيف. انتي ريفلكتيف دوت بيزود لك امتصاص الاشعاع، يعني بكل اختصار والضوء داخل جوه الموديول، ففي جزء بيمتص وجزء بينعكس، وهو جاي بينعكس بيبقى فيه انتي ريفلكتيف لاير، طبقه معينه دي بيتم اضافتها، دي مش جايه مع الموديول باي ديفولت. فدي تقول له لا انا هختار دي تفرق معاك، تغير لك الارقام دي كلها. تمام. طيب لو انا مثلا شغال على سانديا موديل، سانديا موديل دوت موديل معين في الداتابيز،
زي ميتيونورم والحاجات ديت، ده بيبقى ليه افتراضات معينه وشغل تاني. او ممكن انا ادخل اغير انا الارقام دي بس عشان نكون مع بعض على حده. يفضل انك انت ما تغيرش، تقول use definition of the PV module، اشتغل باللي جاي في الباند فايل طالما انت ما عملتش اي حاجه اضافيه. تمام. الاوكسيلاريز هنشرحها دلوقتي، ولكن هنتطرق ليها بالتفصيل وقت ما نشتغل في لارج سكيل اكتر. طيب هنا الاوكسيلاريز بتنقسم لايه؟ دي اي حمل اضافي على المحطه. بكل اختصار، انت النهارده عامل محطه كبيره ففيها احمال اضافيه، مش في غرفه كنترول، غرفه تحكم ومراقبه للمحطه، مش في عندك اعمده اناره بتبقى ليها استهلاك، مش غرفه التحكم دي فيها اناره، فيها مكيف، فيها بني ادم او بني ادمين عايشين، مش في معدات بتبقى شغاله بتسحب كهرباء من المحطه. يعني وانت النهارده بتنظف، لو في روبوتس مثلا بتتشحن في احمال معينه، الانفرتر ذات نفسه يعني بيسحب منك كهرباء بالليل عشان يفضل شغال. اي نعم هي نسبه ضئيله جدا جدا، ولكن في النهايه بتبقى موجوده، بس مش بتكون في الجزء دوت حرفيا. تمام كده. يعني هو هنا حتى ذاكر لك النايت اوكسيلاريز لوسز دي اللي هي ممكن تكون اعمده الاناره اللي بتشتغل بالليل، اكسكلودنج انفرتر نايت لوس، لان دي المفروض انها بتكون مذكوره في الاو ان دي لوس. طب لو انت دخلت ولقيتها انها مش مذكوره ومش متواجده، بتضيفه معاهم. بتكون نسبته بسيطه جدا، يعني هتلاقيه شغال ب 5 واط 10 واط، كلام بسيط جدا يعني. تمام. ولكن ستيل هو لوسز. طيب هنا انا ممكن اضيفهم باكتر من طريقه. كونتينوس اوكسيلري زي الفانز والحاجات ديت كلها، ودي الحقيقه بتكون متواجده فين؟ لو انا حاطط الانفرتر في غرفه ومشغل عليه مراوح تبريد، او المحولات بيكون معاها مراوح تبريد، بضيفها هنا. تمام. طيب proportional to the inverter output power، ممكن بدل ما احطها constant موجوده، ممكن احطها من الانفرتر اوتبوت. يعني اقول لك لكل 100 كيلو انفرتر معايا 0.2 مثلا استهلاك منه. دول بالمناسبه اللي اثناء النهار. ليه؟ لان دول بيتخصموا من الانتاجيه، لكن دول بيتخصموا من الشبكه، بتسحبهم من الشبكه، من الجريد اللي انت رابط بيها. هنا ده انت ممكن تخليه proportional output power. ازاي دي؟ احيانا انت بتحط مكيفات بتكون ريليتد شويه، مظبوطه، معمول لها سيتنج، او انت المراوح بتعمل لها سيتنج بتبقى اكوردنج للباور بتاعت الموديول، او تقدر انت تظبطها بسنسور مثلا، ان هي كل ما بتتغير الانتاجيه والاشعاع ودرجه الحراره بتاعتك على مستوى المكان، يعني الجو بيتغير بمعنى اصح. تمام. وانتاجيه الانفرتر بتشتغل، فالنسبه بتاعت ديت بتتغير معاه. يعني لو هو 70 كيلو الاستهلاك هيكون مثلا 0.7، لو هو 100 كيلو هيكون استهلاكه مثلا 1.1، لو هو دلوقتي 30 كيلو 0.2. دي بتكون ديتيلز شويه يعني دقيقه، بس بتفرق معايا في اللوسز. طيب حرفيا انت ممكن وقتها بتشوف ايه المكونات اللي موجوده عندك شغاله بالنهار وايه اللي شغاله بالليل، وبتبدا انك تضيفها وتشوف هي ينفع اضافتها ككونتينوس ولا كنسبه ولا ايه بالظبط. تمام. تشوف الاختيار الانسب ليك. في النهايه انت لازم تضيفها كلوسز. تمام. لان هي حاجه اوكسيلري. الايدجنج، وده بند مهم جدا جدا جدا. حرفيا البي في سيست عشان نكون عارفين، لو انا قلت له انا عاوز دوت، هي ما بيكونش مفعل. لو انا دوست تفعيل وقلت له 10، هو مش بيعمل لي 10 ريبورتات ل10 سنين، هو بيعمل لي للسنه ال10. فنخلي بالنا قوي من النقطه دي. تمام. طيب هنا لما بيجي بيشتغل، هما الالجوريثم بتاعهم لما بييجوا بيشتغلوا في البي في سيست بيشتغل في 6 شهور قبل السنه اللي انت طالبها. يعني لو انا طلبت للسنه ال10، بيبقى عامل السيميوليشن بعد مرور 9 سنين ونص. السنه الخامسه بيبقى بعد مرور 4 سنين ونص. طيب في انا عندي احتمالات كتير قوي مختلفه ومتفاوته مع بعض. انا لما باجي بدخل للموديول بكتب فيه الافريج ديجريديشن فاكتور وبدخل الحاجات دي. هي المفروض ان هي باي ديفولت بتكون متعرفه وبتكون داخله معايا. طب هل ليا الحق ان انا اعدل فيها؟ طيب ليه؟ هدخل اعدل ان كيس مثلا ان انا شغال بموديول حديث وجيت لقيت الداتا بتاعتي موجوده هنا ان ديتيل. المفروض الموديولز العاديه بيكون الديجريديشن بتاعهم كده. الموديول هنا هاي تكنولوجي، ومفروض ان هو فيرست تير، فدرجه اولى، فبيقول لك ان انا افرق عن الناس الثانيه بان انا الديجريديشن بتاعي بعد 25 سنه ما بكونش 80 ولا 80.7، بكون 84.8. طيب ببدا اشوف الداتا دي
واضيفها هنا. هقول له في السنه العاشره لا انا مش هبقى 91، انا هبقى القيمه دي اللي هي كام؟ اللي هي 91 و2 زائد 1 و85، هتلاقي 92 وحاجه، اكتبها هنا. وهكذا بقيه الامور. طيب في نقطه مهمه قوي، ايه يير 0 ديت 98؟ لان هنا مثلا في موديول زي دوت احنا اتفقنا ان هو باي ديفولت بيحسب ال اي دي السنه الاولى 2% باي ديفولت، ده في البي سيستم. طب لو انا حاسبها 1.5 او 1 مش هتبقى 98. طيب ايه اللي بيأيد ده؟ انا هنا لما باجي اقول ابص على الموديول لقيت اقل من 2% في الفيرست يير، يعني 2% تقريبا يعني، ده ال اي دي. وبعد كده من السنه الثانيه للسنه ال 25 0.55. فابدا اشوف واضيفه هنا واقول له بص ركز معايا ان انا عندي هنا القيمه ديت هي 98%، بس القيم دي المفروض بتتفاوت ب 0.55. طبعا القيمه هنا لانها دي باي ديفولت من البي في سيست مش صحيحه، فبدخل انا بعدلها. فالمفروض ان انا هنا مثلا لو انا جيت قلت له دي السنه الاولى، فبقول له الافريج ديجريديشن فاكتور 0.55. هنلاحظ ان هنا محطوطين بالبوزيتيف مع ان هم لوسز لان هم هناك هيبقوا فات. تمام. 0.55 هتلاقي الارقام بدات شويه ان هي تقرب من الكلام بتاعي يعني، او انا ادخل القيم هنا بالفعل. يعني هنا مثلا 91، هنا كانت 91 و2، وهنقول تقريبا بقت 92 و5%. هقوم ضايف ديت هنا مثلا 92 0.5. وعند السنة ال20 هو كان 84.5، بقت 87 85. وعند 25 كانت 84 و8 من 10. مظبوط 8 من 10. هو اللي الافريج تقريبا 53%، يعني هم هنا قايلين ان هي حوالي 55%، مش هنختلف كتير، بس مش 72 زي الاول عشان تبقى مطلع داتا اقرب للواقع. تمام كده. طيب عاوز بقى انت بقى تزود السنه الثانيه السنه الثالثه السنه الرابعه، اتس اوكي براحتك، بس هيطلع لك التقرير للسنه الخامسه بس، او السنه السادسه بس، او السنه السابعه بس، او الثامنه بس، وهكذا. اوكي. طيب الانافيلابيلتي ده جزء مهم وما ينفعش ان احنا نسيبه بزيرو. ايه الانافيلابيلتي؟ مفيش مكان وخاصة في الدول العربية بتيجي تشتغل على المحطة وتقول لي إن المحطة دي هتفضل ال 25 سنة شغالة، أو شغالة على مدار السنة 365 يوم ال 24 ساعة. لازم في وقت بيحصل فيه انقطاع للكهرباء، إن ما كانش فولت أو تريب معين حاصل، ممكن يكون بسبب إن في صيانة، أو بسبب إن في عطل. تمام كده. هنا بتبدا انك انت تخمن وتشوف. في المحطات الكبيره انت لازم تكون طبعا بيتم ابلاغك بالموضوع قبله، وبتبقى انت عامل تنسيق. فتقريبا مثلا لو انا كل 3 شهور او 6 شهور في صيانه لمحطه الكهرباء اللي انا رابط بيها، فهتفصل الكهرباء للصيانه. هتفصلها لمده قد ايه؟ 12 ساعه، او مثلا 18 ساعه. طيب ببدا اعرف منهم، طب هي 18 ساعه هتتكرر كم مره في السنه؟ مرتين 3 4. وببدا اشوف. اما مثلا اختارها ديفولت هو حاططها 2، لا انا ممكن احطها 1. تمام كده. واشوف الواحد دي بتكافئ قد ايه. قايل لي ان هي 3 ايام و65%. ممكن اقول له مثلا 4 مرات في السنه. فبيبدا ان هو يقول لي والله بص هتتفصل لمده 22 ساعه على 4 مرات في السنه. لو هي مثلا هتتفصل كل شهر مثلا 12 ساعه، كل 3 شهور 12 ساعه مثلا. تمام كده. بيقول لي طبعا في 40 ساعه ناقصه، فهنا ممكن اقول له 0.5 او 0.7. انت طبعا بتشوف ده بتختلف باختلاف الدوله، وبتختلف باختلاف المكان اللي انت متواجد فيه. في اماكن الكهرباء بتقطع فيها كتير جدا،
في اماكن الكهرباء بتكون فيها منتظمه فهتقلل النسبه دي، بس ما ينفعش باي حال من الاحوال انك انت تسيبها صفر. اوكي، في الحاله دي انا ممكن احطها نص واشوف على كام مره. خلي بالك قوي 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 من دي تعمل لك مشاكل. يعني لو انا عملت سيت راندوم الارقام دي اتغيرت والاوقات اتغيرت، سيت راندوم تاني الاوقات اتغيرت، انا ممكن اعمل سيميوليشن دلوقتي وادخل ادوس على تطلع سيميوليشن برقم مختلف. طب ليه؟ لان بكل اختصار هنا 11 ساعه من الساعه كام؟ شوف الوقت هيكون قد ايه. هل بيعملوا الصيانه وقت الصبح اللي فيه انتاجيه طاقه شمسيه، ولا هتكون بالليل فهي تقريبا مش هتاثر عليك الا في نص ساعه او ساعه اللي هي مع طلوع الشمس، ولا امتى بالظبط؟ فلازم تتاكد من النقط دي. لو كل مره هما بيعملوها بالنهار لازم تتاكد انك انت حاططها هنا بالنهار عشان تبقى واثق ان الداتا دي اكيوريت. لو مش اكيوريت الدنيا هتبوظ منك. وتختار طبعا التاريخ وتبدا تشوف انت محتاج انك انت تضيفها امتى. تمام؟ فهنا انا هسيبها في الوقت الحالي راندوم وهنعمل السيميليشن. السبيكترال كوريكشن ودي اخر حاجه وطولنا في الفيديو. ده جزء جديد متضاف علينا، يعني هو باي ديفولت بيبقى دي اكتيفيتد او ديسيبلد مش متواجد. طيب ده بكل اختصار بيبقى بيدرس تاثير الراديانس وهو جاي واصل على الكوليكتور اللي هو السولار موديول. طيب بيدخل فيه تاثير الاير ماس، وبيدخل فيه تاثير طول المسار اللي بيمشيه على مدار الغلاف الجوي، ونسبه الرطوبه ونسبه الرذاذ في الجو وهكذا. ده باي ديفولت بيبقى ليه 3 طرق ان هو يتضاف. لو انت شغال بموديل معين اسمه كريست موديل ده هيدخل معاك باي ديفولت. ده كريست موديل ده بيشتغل بالامورفس سين فيلم. تمام؟ يعني لو انت شغال بموديول سين فيلم انت مش محتاج تاكتفه هنا، هو هيشتغل معاك اوتوماتيك. تمام؟ اللي هو الامورفس سين فيلم موديول مش بولي ولا مونو. لو انت شغال بسانديا داتابيز مش ميتيونورم ولا ناسا ولا BGIS هيبدا ان هو يدخل معاك في الكالكوليشن. طب ولا ده ولا ده، انا شغال ميتيونورم هو دي اكتيفيتد، طب انا عاوز ادخله معايا. هو ده الحقيقه طال اللي مبتكرينه فيرست سولار، فبيدي معاك ديفيشن بسيط قوي وبيبان معاك في اللوسز في الريبورت في الاخر. بيدي معاك ديفيشن بيتاثر باختلاف اللوكيشن وباختلاف الاير ماس ونسبه الرذاذ في الجو والهيوميديتي الرطوبه وكل ده كله بيدخل معاك في الحسبه. فانا هدوس له هنا يوز سبيكترال تمام كده، وهو هنا according to BV module technology. طب انا مش عاوزه ادخل انا بقى اعدل واغير واقول له لا ده انا الموديول بتاعي كذا تمام كده واشوف الحسبه. فانا هقول له according to BV module technology، هو فاهم ان هو مونوكريستالين وهشتغل عليه وادوس اوكي. وبكده اخيرا اقدر اعمل وان سيميليشن. وقبل ما اعمل وان سيميليشن هعمل هنا حاجه بسيطه، هعمل دوت عشان يبقى فاريانت جديده. هقول simulation with detailed losses. تمام؟ عشان كل ما هنتعلم حاجه في فيديو جديد باذن الله هنضيفها هنا عشان نقارن التقارير ببعضها باذن الله. وادوس simulation وندوس سيف. هنقول له سيف از نيو عشان ما يعملش اوفر رايت على القديم. وندوس كلوز. هنا بقى عندي الاولاني وعندي التاني with detailed losses. طب الاولاني هبص بصه سريعه كده على الاوتبوت بتاعه كان 125 ونص. انا ما غيرتش على السيستم تماما تمام كده. وفي هنا اللوسز بس اللي موجوده في الجزء اللي فوق دول الاير ماس والدات ترانسبوزيشن مش لوسز اصلا. فهو كانت 125 ونص لنفس السيستم. طب هدخل على الفاريشن الثانيه لما دخلت ديتيل لوسز اعمل زوم كده ظهر عندي لوسز بتاع السويلنج لوس فاكتور دي 3%. دي ما كانتش محطوطه في الحسبان. طبعا تخيلنا دلوقتي قد ايه ممكن يكون عندي مشكله في الاكيورسي بتاعت الداتا اللي انا مطلعها. 3% من انتاجيه المحطه كان تم تجاهلها ما كانتش متضافه اصلا. هيظهر عندي السبيكترال كوريكشن هي 3 من 100%. اي نعم هي نسبه بسيطه جدا بس ستيل موجوده. الموديل كواليتي لوس زي ما اتفقنا ان هو هنا يدخل بالبوزيتيف لان عندي بوزيتيف باور توليرانس تمام كده. عندي جزء تاني ناتج عن الاوميك وايرنج لوسز ديت الدي سي
اللي انا حطيتها بواحد. طب ليه ظهرت 7 من 10؟ ما هي واحد عند الماكسيمم باور، تمام؟ لكن الباور طول الوقت مش ماكسيمم، انت في اوقات بتكون اقل، في اوقات بتزيد، وهكذا. انت مش طول الوقت شغال عند الام بي بي رينج وشغال في الماكسيمم بتاعك، تمام؟ فدي بتبقى الافرج بتاعها على مدار السنه، بتبقى سالب 7 من 10، مش الواحد اللي انا حاططها هناك. وبالمثل في الجزء الاي سي اوميك لوسز، حتى وانا حاططها واحد هتلاقي هنا برضه طالعه نسبه منها. السيستم انافيلابيلتي سالب 87%، مع ان هناك حاططها بقيمه مختلفه. لو غيرت التوقيت وغيرت عملتها سيت راندوم وعدلت، هتلاقي القيمه دي اختلفت تاني، تمام كده؟ النايت كونسامشن، لو انا ده اوريدي من جوه الانفرتر زي ما اتفقنا، ده بيجي من جوه الانفرتر. لو انا زودت اوكسيلري هتلاقيها ظهرت معاك هنا في اللوسز، هي هنا صفر. لو انا حطيتها بقيمه هتظهر معايا. لو انا حاطط ترانسفورمر في المشاريع الكبيره هيظهر لي هنا. فبدل ما كانت 125 ونص بقت 122 و4 من 10. طيب اوفر اول انا بتكلم دلوقتي 122 و4 من 10 على 125 ونص، بنتكلم في ان في نسبه 2.5% اوفر اول على المحطه. او لما نيجي نتكلم 122 و4 على 125 ونص، سوري اسف، انا هكتب نفس الرقم تاني، معاك 2.5% فرق. الفرق دوت انت لو انت عملت في الاول بالخطأ هتلاقي نفسك بعد كده مضطر انك انت تعوض الطاقه دي. لو انت متعاقد على انتاجيه معينه، مضطر تعوضها بتاثيرات كتير، يعني انك انت تعمل كلين سايكل اسرع واكتر عشان تحقق نفس الانتاجيه وحاجات كتير. طب ليه؟ ما انا من الاول اقدر ان انا احسبها صح. طيب ولحد هنا انتهى الفيديو النهارده. كان فيديو طويل بس كان لازم نتكلم فيه بالتفصيل، ونشوفكم باذن الله في الفيديوهات اللي جايه. ما تنساش تعمل لايك، سبسكرايب، اعمل شير للفيديو عشان الكل يستفيد باذن الله، وما تنسوناش من صالح الدعاء بتاعكم والوالدية باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.